تتوقعين غنيت ولحنت هالكم الهائل من الاغاني العاطفية واني ما عندي حب؟ هاي احنا دا نسال. هذا اعتراف زين. خطير. هاي كل اغنية المحبوبة لو كلهم لواحده؟ انت دخلتنا بهذا المكان. طبعا اليوم بالبداية انت جايبه الحب كله وياك، لابسه احمر اليوم انت ورحمه. انا متواعدين على احمر اليوم. عيد الحب. شوفي، هو مو شرط الشخص انه يستمد حبه من حبيبه او من علاقه. اني بالنسبة لي استمد طاقتي الايجابية والهامي وقت اللي افوت على الاستوديو واغني الاغنيه، استمدها مثلا من حبي لاهلي، من حبي لنفسي، من حبي لوطني، من حبي لجمهوري اللي كل يوم اصحى من الصبح يمدني بطاقة إيجابية عجيبة، يخليني أكون وياهم على يعني كل ثقة.